بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه اللي غادي نكملوا فيها ان شاء الله نوتخ كور d'algèbre linéaire. واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ان نوفو شابيتر اللي هو ريزوليسيون دي سيستيم لينيير. دونك اللي باقي ما شافش الفيديوهات اللي قبل وبالضبط خاصك تمشي تشوف الفيديو ديال رونديو ماتريس. سي بون، راهم فيهم جوج ديال لي بارتي. دونك البارتي الاولى راه فيها رونديو ماتريس، دونك هضرت على لي ميثود دون مانيير جينيرال. والبارتي الثانيه راني هضرت فيها على كومون ديتيرميني لو رونديو ماتريس باغ لا ميثود دو غوس. سي بون، هادشي كله غتلقاوه في البلاي ليست، راه مسميها الجبر اس 2. وترجع تشوف لا ميثود دو غوس اللي خدمتها في لو رون وخدمتها عاوتاني في ديك الفيديو اللي فيه لانفيرس ديال ماتريس. دونك هادو ضروري خاصك تكون عارفهم، ولا ما غاديش تفهمني هنايا ملي غادي نكونوا كنديروا لي زيكزامبل لي زيكزارسيس، لان بلا هاد لي ميثود هادو دونك ما غاديش تقدر تلقى لي سوليسيون ديال واحد السيستيم لينيير. سي بون. دونك اول حاجه غادي نبداو بها شنو هي الديفينيسيون. الوغ الديفينيسيون شنو كتقول لي؟ كتقول لي بلي ان système linéaire, un système linéaire de m équations, un système linéaire de m équations et n inconnus. يعني كيكون عندي فيه واحد لو نومبر ديال لي زيكواسيون وتيكون عندي فيه واحد لو نومبر ديال لي زانكونو اي ان انكونو. بيان سور ديك لي زانكونو تيكون عندي x1 x2 واحد لي زانكونو. دونك اكس ان في لي زيكزارسيس كتلقى اكس واي زد تي باغ اكزومبل، ولا يقدر الاستاذ يسميهم لك x1 x2 x3 x4. بون على حساب شنو هو est un système de la forme. دونك ملي تنقول لينيير يعني ديك لي زانكونو ديالي ما تيكونش فيهم او كاري، ولا دونك ما تيكونش عندي فيهم لي بويسونس. سي بون. دونك ولا يكون عندي في دينوميناتور ولا يكون وسط شي غاسين ولا شي حاجه. دونك لا فورم ديال ان سيستيم لينيير دونك هي هذه. دونك تيكون عندي هنايا a11 x1 بلس a12 x2 بلس a13 حنا غاديين تالاش تال بلس a1 n xn. سي بون ايغال p1. وعاوتاني ليكواسيون الثانيه دونك هي a21 x1 بلس a22 x2 بلس وحنا غادي تالاش تال a2n xn ايغال b2. سي بون. دونك نبقاو غاديين هكايا. هنا تيكون عندي am1 x1 بلس am2 x2 بلس وحنا غاديين تالاش تال amn xn ايغال bn. سي بون. دونك هاد لو سيستيم هذا كيتسمى ان سيستيم لينيير. سي بون. وهادو كيتسموا لي كوفيسيون. دونك هاد a11 a12 وحنا غاديين حتى a1n وحتى هاد b1. سي بون. عرفتي هنا a22 a1 a21 a22 وحنا غاديين حتى هنا. هادو كيتسموا لي كوفيسيون. سي بون. دونك هادو كيتسموا لي كوفيسيون. بيان سور ديك لي كوفيسيون تيكونوا بيان سور دي نومبر غيال كي ابارتيان ا لونسومبل ار. دونك يقدر بيان سور يقدر او دونك ام ان سون كالكونك، يعني ديك ام و ان ديك لو نومبر ديال لي زيكواسيون و لو نومبر ديال لي زانكوني يقدر يكون اللي كان. دونك يقدر يكون ام ايكال ان. سي بون. او بيان يقدر يكون ام انفيريور ستريكتومون ان، ou bien يقدر يكون m supérieur strictement n. دونك يقدر يكون لو نومبر ديال لي زيكواسيون كبر من لو نومبر ديال لي زانكونو، او العكس لو نومبر ديال لي زانكونو كبر من لو نومبر ديال لي زيكواسيون، او يقدر يكون عندك لو نومبر ديال لي زانكونو هو نفسه لو نومبر ديال لي زيكواسيون. سي بون. دونك كيف ما قلت هذيك a11 a12 دونك هذوك اللي غادي نسميهم a i g. سي بون ابارتيان ا r. دونك هذوك لي كوفيسيون ابارتيان ا r، وتا ديك لي b i حتى هما ابارتيان ا r. سي بون. دونك هاد لي كوفيسيون مهمين بزاف. حنا غادي نشوفوا فين غادي نديروهم ولا شنو هما. دونك شنو تيقول لك؟ دونك حنا دابا غادي نديروا كنقلبوا على لي سوليسيون ديال هاد السيستيم هذا. دونك لا ميثود اللي غادي نعتمدوا عليها شنو هي كتسمى الغوريثم دو غوس ولا ميثود دو غوس اللي بغيتي ماشي مشكل. دونك الغوريثم دو غوس ولا ميثود دو غوس. دونك هنا خاصك تكون كما قلت ديجا كتعرف تحسب لو رون ديال ماتريس. علاش؟ لان هاد لو سيستيم لينيير غادي نردوه سو فورم ماتريسيال. سي بون. دونك هاد لو سيستيم لينيير عنده اون ريبريزونطاسيون ماتريسيال. دونك غادي نكتبوها. دونك سو سيستيم شوف معايا ce système linéaire admet
ce système linéaire admet une représentation. Ce système linéaire admet une représentation. Donc, une représentation matricielle. C'est bon, le système admet une représentation matricielle. Tels que les éléments de la matrice ديالي غادي يكونوا هما les coefficients هذيك A11, A12, A13 donc غادي يكونوا هما les éléments اللي عندي في الماتريس ديالي. Donc هاد لا ريبريزونطاسيون ماتريسيال كيفاش كتكون؟ هاد لا ريبريزونطاسيون ماتريسيال كتكون على هذا الشكل هذا. دونك كيف ما قلت لكم هنا يكون عندي A11 هنا A12 حنا غادي نتلاش حتى ل A1N هنا عاوتاني A21 A22 وحنا غادي نتلاش حتى ل A2N وهنايا AM1 AM2 حنا غادي نتلاش حتى ل AMN. سي بون دونك لي زيليمون اللي كاينين ولا لي كويفيسيون اللي كاينين هنايا مع لي زانكونو كيف ما كتشوفوا هنا لي كوفيسيون اللي كاينين مع لي زانكونو هما لي زيليمون ديال لا ماتريس ديالي. دونك فاش في واحد لا ماتريس شوف مزيان في واحد لا ماتريس كولون وديك لا ماتريس كولون شنو تيكون فيها؟ تيكون فيها لي زانكونو. دونك لي زانكونو اللي عندي شنو هما x1 x2 تالاش حتى xn. دونك راه الا درتي بيان سور لو برودوي ما بين هاد لي دو ماتريس راه تخرج في هاد لا بارتي هادي. سي بون غتخرج في هاد لا بارتي هادي كامله. دونك بلا ديك ايغال بلا داكشي اللي مور ايغال. واخا شنو عندي مور ايغال عندي B1 B2 حتى هذيك غادي نغوبريزونطيها سو فورم ماتريسيال. بيان سور غادي يكون عندي اون ماتريس كولون دونك يكون عندي هنا فيها B1 هنا يكون عندي فيها B2 حنا غادي نتلاش حتى ل BN. دونك هذه كتسمى لا غوبريزونطاسيون ماتريسيال ديال ديك لو سيستيم لينيير ديالي. مهمه بزاف. دونك داكشي جبت لك انايا غادي نبقاو دونك نخدموا بلي ماتريس. دونك خصك تكون عارف ديك لي بروبريتي اللي عندهم علاقه بلي ماتريس. دونك رجع بيان سور راه كلشي كاين عندي في لاشين كلشي مشروح بالديتاي ديالو بلي زيكزامبل. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نجي عفاكم وغادي نسمي هذه غادي نسميها A. سي بون وهاد لا ماتريس هذه اللي فيها لي زانكونو دونك غادي نسميها غروند اكس. وهاد لا ماتريس هذه غادي نسميها بي. هاد لا ماتريس هذه غادي نسميها بي. دونك هذه A هذه اكس هذه بي. دونك دابا هاد لا ريبريزونطاسيون اللي كتشوف فيها دونك هذه كتسمى لا ريبريزونطاسيون ماتريسيال ديال ديك لو سيستيم لينيير. دونك لي زيليمون ديال A هما لي كوفيسيون اللي كاينين مع لي زانكونو. هاد اكس راه سي لا ماتريس كولون اللي فيها لي زانكونو. وهاد بي هادي راه هي سيتون ماتريس كولون اللي فيها هذيك لي زيليمون اللي كاينين عندي مور ايغال. حتى لحد هنا كنتمنى تكون الامور واضحه. بيان سور هاد لا ماتريس هادي خصنا نكون عارف لوردر ديالها. راه باينه لوردر ديالها شنو هو. سيتون ماتريس دوردر ام فوا ان. واحد القضيه ديروها في بالكم سي كو لو نومبر اسمع لو نومبر دي زيكواسيون اللي تيكون عندك لو نومبر دي زيكواسيون راه هو نفسه لو نومبر ديال لي ليني. دونك انا نكتب هنا مقاده. دونك نومبر ديكواسيون لو نومبر ديال لي زيكواسيون راه هو نيت لو نومبر دي ليني. سي بون ou le nombre ديال لي زانكونو. دونك لو نومبر ديال لي زانكونو راه هو نفسه لو نومبر ديال لي كولون. دونك هاد القضيه هادي قطردوا ليها البر. دونك انا عندي ام ايكواسيون ان انكونو يعني لا ماتريس ديالي غادي تكون دوردر ام فوا ان. مزيان غادي نهضر لكم على واحد الكا بارتيكولير. صبروا معايا واحد شويه دابا شويه غناخذوا اكزومبل غير صبر معايا نعطيك بعدا كاينه ليسونسيال كا بارتيكولير. دونك في هذا الكا بارتيكولير شنو غادي نقول لك؟ غنقول لك باللي ديك لا ماتريس ا لي زيليمون ديالها ما كاينش عندي مشكل. ديك لا ماتريس اكس ديالي دونك ملتيبلي بار اكس دونك ديك لا ماتريس اكس ديالي حتى هي ما عنديش فيها مشكل. دونك هنا غادي ندير بوين غير باش ما تخلطوش الامور. دونك هنا غادي ندير بوين يعني برودوي حتى هنا غادي ندير بوين. سي بون و هذيك لا ماتريس بي تقدر تكون شوف مزيان تقدر تكون هي لا ماتريس ولا لي زيليمون ديالها يكونوا كاملين نول. سي بون دونك سي B1 ايغال B2 ايغال دونك كاع هذوك لي زيليمون اللي كاين ولا كاع ديك لي كوفيسيون اللي كاينين عندي مور ايغال كلهم كيساويو ليا زيرو. سي بون دونك هنا عندي 0 0 0 بيان سور ام فوا لان عندي ام ايكواسيون. دونك هنايا هاد 0 0 0 راها ام فوا. دونك هاد السيستيم هذا دونك سو سيستيم s'appelle هاد السيستيم عنده واحد السميه. سو سيستيم s'appelle un système homogène. عقل عليها s'appelle un système homogène de m équations et n inconnues bien sûr. Donc c'est un système homogène. مزيان. alors ندوز للمعقول.
دابا حنا من هادشي كامل تنقلبوا على لي سوليسيون ديال ديك السيستيم اللي عندي يكون كيف ما بغى يكون. سي بون دونك ان سيستيم كالكونك. من بعد ان شاء الله باذن الله في الفيديو جو بونس ماشي اللي مور هذا، حيت اللي مور هذا غادي نخدموا دي زيكزارسيس، وضروري عافاكم انكم تشوفوا هذاك الفيديو هذا كل موراه، لان غنخدم بزاف ديال لي زيكزامبل ديال لي سيستيم لينيير. دونك لان عندي 4 ديال لي كا، دونك غنخدم معكم لي كا كاملين، انا نقول لكم شنو هما هاد لي كا هادو. دونك بقاو تردوا البال عافاكم. دونك راه لي فيديو اللي جايين راه غادي يكونوا فيهم دي زيكزارسيس. دونك قلنا هاد السيستيم هذا الا كان عندي لو نومبر ديال لي زيكواسيون ايغال لو نومبر ديال لي زانكوني، غادي يكون واحد السيستيم اللي كنسميه سيستيم دو كرامر. دونك هذا غادي نديرو بطبيعه الحال في واحد الفيديو. دابا انا هنا غنهضر الا غنهضر دون مانيير جينيرال. دونك ان سيستيم كيلكونك، هاد السيستيم كيف ما بغا يكون، ما سوقيش انايا في لو نومبر ديال لي زانكوني، ما سوقيش في لو نومبر ديال لي زيكواسيون. On va appliquer bien sûr la méthode de Gauss pour résoudre le système. Donc pour résoudre le système, on va appliquer la méthode de Gauss. ولكن سمعوني مزيان. شوفوا معايا شنو غادي نديرو. Les étapes qu'on va suivre. Donc pour résoudre le système, linéaire, pour résoudre le système linéaire AX égale B. Donc شنو غادي نديرو؟ La première des choses, on va calculer la première des choses, on va calculer le rang. Le rang de la matrice A. هذيك la matrice les éléments ديالها هما les coefficients اللي كاين عندي مع les inconnus. هذه أول حاجة. Bien sûr النصيحة اللي غادي ننصحك شنو هي أنك تحسب le rang de A par Gauss. C'est mieux. C'est bon. تحسب le rang de A par Gauss. هذه l'étape الأولى. Donc, l'étape الثانية, on va distinguer entre 4 cas. عندي 4 ديال لي كا. هذيك لو رون اللي غتحسبوا غادي تبقى تقارنوا مع لو نومبر ديال لي زيكواسيون ومع لو نومبر ديال لي زانكونو. دونك البروميير كا غادي نقول لك سي دونك الا كان لو رون ديالك كيساوي لك لو نومبر ديال لي زانكونو وكيساوي لك لو نومبر ديال لي زيكواسيون. C'est bon, donc si le rang égale au nombre des équations égale au nombre des inconnus. يعني بثلاثة بهم متساويين. دونك هذيك لو سيستيم ديالك مالو. دونك لو سيستيم معنيتها بلي ديك لو سيستيم اللي عندك لو سيستيم A x égale B admet هذيك لو سيستيم admet une seule solution. يعني عنده واحد لا سوليسيون unique. C'est bon. Donc il a que le rang égale le nombre des équations égale le nombre des inconnus. في الحالة هذه السيستم ديالك يكون عنده une unique solution. C'est bon. ولا كنقولوا une et une seule solution. يعني وحدة ماشي جوج ماشي ثلاثة ماشي أربعة ماشي une infinité. Donc ردوا البال عافاكم. هذه l'étape هذه le premier cas plutôt. Deuxième cas. Donc deuxième cas. Alors, si le rang كان égal le nombre ديال les inconnus ولكن بجوجهم inférieur le nombre ديال les équations. هنا غيكون عندك جوج. C'est bon. Donc, soit غيكون le système ديالك soit le système n'admet pas de solution, soit le système n'admet aucune solution. C'est bon, on n'admet aucune solution. Deuxième cas, deuxième cas, le système dialgue, admet une seule solution. Donc, تبت معايا دابا الا كان لو رون ايغال نومبر ديال لي زيكواسيون ايغال نومبر ديال لي زانكوني. في هذه الحاله هذه غيكون عندي سوليسيون وحده. الا كان لو رون ايغال لو نومبر ديال لي زانكونو وبجوجهم انفيريور ستريكتومون او نومبر دي زيكواسيون. في هذا لو كا هذا سوا غيكون ديك السيستيم ديالك نادمي اوكين سوليسيون نادمي با سوليسيون ولا غيكون ديك السيستيم ديالك ادمي اون اي سول سوليسيون. غتقول لي باش غنعرفها؟ غنقول لك على حسب السيستيم اللي عندك. سي بون. انا في الاخر نعطيك واحد لي زاستوس في ديك ليكزامبل اللي غادي نخدمو. عافاكم الفيديو الجاي ضروري تشوفوه لان كما قلت لكم غنحاول نخدم واحد 4 ولا 5 ديال لي سيستيم لينيير باش نشوفوا لي كا كاملين. troisième كا. دونك حنا قلنا شحال كاين ديال لي كا؟ كاينين 4. دونك دابا حنا في troisième كا. دونك في troisième كا سي هاد المره
يساوي لي لو نومبر ديال لي زيكواسيون، ولكن بجوجهم يكونوا انفيريور ستريكتومون لو نومبر ديال لي زانكونو. في هذا الكا هذا شنو غادي نقول لك؟ نقول لك بلي تو سامبلومون لو سيستيم، اسمع مزيان، لو سيستيم admet une infinité de solutions. Le système admet une infinité de solutions. يكون عنده واحد ما لا نهايه ديال الحلول. ديك السيستم ديالك ما عندوش غير اون سوليسيون ولا جوج ولا ثلاثه، عنده اون انفينيتي دو سوليسيون. غير بقى لي كيفاش ندير نحددهم. انا نوريك كيفاش دير تحددهم، يعني كيفاش درت ديك ليكريتور ديالك، ديك لانفينيتي دو سوليسيون كومون ليكسبريمي، كيفاش غادي نديرو نعبروا عليها. اي لو ديرنيي كا اللي هو لو كاتريام كا، شنو غادي نقول لك؟ نقول لك سي لو رون كان انفيريور لو نومبر ديال لي زيكواسيون و كان انفيريور لو نومبر ديال لي زانكونو، دونك اصغر منهم بجوج. باغ اكزومبل لو رون ايغال 2، عندي هنا ام ايغال 3، ولا باغ اكزومبل لو رون ايغال 2، هنا عندي ام ايغال 3 و ان ايغال باغ اكزومبل 4، دونك 2 راه انفيريور ا 3 و انفيريور ا 4 على فوا. دونك في الكاتريام كا، دونك عندي قلنا كيما قلنا 4 ديال لي كا، دونك في الكاتريام كا لو رون يكون صغر منهم بجوج، صغر من لو نومبر ديال لي زيكواسيون وصغر من لو نومبر ديال لي زانكونو. في هاد الكاتريام كا ديك الساعه شنو غادي دير؟ سوا ديك لو سيستيم ديالك، سوا لو سيستيم n'admet pas de solution, soit le système n'admet pas de solution, soit le système n'admet pas de solution, ou bien c'est bon, ou bien le système admet une infinité de solutions. إذن هاد 4 ديال لي كا مهمين بزاف. دونك اوتوماتيكمون عافاكم الا غلطت انايا فين؟ الا غلطت في لو رون مشى ليا كلشي. دونك سوا لو رون تيكون ايغال لو نومبر ديال لي زيكواسيون ايغال لو نومبر ديال لي زانكونو، سوا لو رون تيكون انفيريور لو نومبر ديال لي زانكونو و تيكون ايغال لو نومبر ديال لي زانكونو بجوجهم تيكونوا انفيريور لو نومبر ديال لي زيكواسيون، سوا لو رون تيكون انفيريور لو نومبر ايغال لو نومبر ديال لي زيكواسيون بجوجهم انفيريور لو نومبر ديال لانكونو، سوا لو رون تيكون انفيريور لو نومبر ديال لي زيكواسيون انفيريور حتى لو نومبر ديال لي زانكونو. دونك 4 ديال لي كا كتعرف راسك فين غادي بعدا كاينه. دونك الا كان عندي هاد الكا ها شنو غيكون عندي، الا كان عندي هاد الكا ها شنو غيكون عندي، والا كان عندي هاد الكا ها شنو غيكون عندي. دونك قلنا حنا بلي هاد السيستم هذا اون فا كالكولي لو رون ديال ديك لا ماتريس باغ لا ميثود دو غوس. سي بون. دونك غادي نشرح دو مانيير جينيرال ونفسر لكم غير بالزربه. معنيتها انه غادي يكون عندك، باش تفهم اكثر خصك ترجع سميتو، خصك ترجع للفيديو اللي شرح فيه لو رون دو ماتريس. دونك السيستم ديالي ليكريتور ماتريسيال ديالو دايره بحال هكا. دونك شنو كدير نتايا؟ ليكريتور ماتريسيال دايره بحال هكا. انت كتاخذ هاد لا ماتريس هادي وكتكتبها هنا. سي بون. و هنا لي زانكوني ما كتقربش ليهم، وديك لا ماتريس ديالك، هاد لا ماتريس هادي كتوغمونطيها بهاد لا ماتريس كولون. دونك هنا يكون عندي بي 1 بي 2 حنا غاديين حتى لاش حتى بي ان. هنا غيكون عندي ا 1 هنا يكون عندي ا 1 2 حنا غاديين حتى ا 1 ان، وهنا عندي ام 1 وهنا عندي ام ان. سي بون. هادي شنو كتسمى؟ هادي كتسمى اون ماتريس اوغمونطي. دونك هادي كتسمى ماتريس اوغمونطي. ومن بعد شنو خصك دير؟ شنو غتبدا دير؟ كما قلنا غنابليكيو غوس بور كالكولي لو رون، يعني هذا غتردو واحد وتانولي كاع داكشي اللي تحتو. عاوتاني غتمشي مع الدياغونال، هذا غتردو واحد وتانولي كاع داكشي اللي تحتو، هذا عاوتاني غتردو واحد وتانولي كاع داكشي اللي تحتو. دونك هنا كتقلب نتا على لو رون. كنعاود اللي باقي ما عارفش كومون تروفي لو رون دو ماتريس ولا كومون كالكولي لو رون دو ماتريس باغ لا ميثود دو غوس، يشوف لا فيديو اللي قبل من هذه راه مهمه بزاف. دونك حتى الاخر فين غادي توصل؟ دونك فين غادي توصل؟ غتوصل انه غيولي عندك هنايا واحد سي بون، هنا زيرو. في الدياغونال نيت هنا واحد وهنايا عندي الزيروات. سي بون. هنايا عاوتاني غيكون عندك واحد وهنا عندك الزيروات. بيان سور هنا عندك ا 1 2 هنا عندي ا 1 3 هنا عندي ا 2 3 بون اكسيتيرا. دونك هنا وانت غادي دونك بيان سور هنا عندك الوحدات، ديك الدياغونال عندك فيه غير واحد، هاد الدياغونال هذا عندك فيه غير واحد، وكاع داكشي اللي تحت الدياغونال ديالي كله نول. سي بون كله نول. دونك هنا وهنا بيان سور الا انا منين كنت كنابليكي لا ميثود دو كوس حتى هاد لي زيليمون هادو، اسمع مزيان، حتى هاد لي زيليمون هادو ردوا لها بال حتى هما غيتبدلوا، غيوليو اعداد اخرين. دونك هنا يولي عندي دي 1 دي 2 حنا غاديين حتى لاش حتى دي ان.
دونك ردوا البال دي ام هنايا بويسكو هاد بي عندها علاقه بالنومبر ديال لي زيكواسيون. الوغ غادي تجبد لو رون لان كتجبد لا بلوس ماتريس، دونك كتجبد لو رون سي بون، غتجبد لو رون. وهنا اسمع مزيان، هنا تيكون عندك بيان سور واحد لي كا، هنا تيكون عندك واحد لي كا خصك ترد لهم البال. شنو هما هاد لي كا اللي غترد لهم البال؟ نعطيك انا غير واحد القضيه. شنو هي؟ انه الا لقيتي، اسمع مزيان، الا انت ملي كنتي خدام لقيتي واحد لا ليني، لقيتي واحد لا ليني فيها 0 0 0 هنا 0 سي بون، هنا اون لا سوبريم، حيدها لان 0 كتساوي 0، اون لا سوبريم حيدها سي بون. حيد هذيك لا ليني حيدها. تنقول لك انا الا بقيتي غادي حتى ليطاب الاخر على ليني الاخرى ديالك في لا ديغنيغ ليني لقيتي 0 0 0 وتا في جهه اخرى كاين 0، دونك حيدها. ويلا لقيتي دونك هنا هذه غنردوا ليها البال، دونك نديروا هنا واحد ليطوال هنايا بحال هكا، ونديروا هنا عاوتاني واحد ليطوال. دونك عاوتاني الا لقيتي 0 0 0 وهنا لقيتي دي، دونك ولا كانت عندك شي هنا شي الفا ولا المهم غادي نسميها انايا دي اي سي بون. في هذه الحاله هذه ما تبقاش تفكر بزاف سي بون، ما تبقاش تفكر بزاف. دونك بيان سور هذيك دي اي، دونك هنا افيك هاد دي اي هذا يكون ديفيرون دو زيرو بيان سور، لان قلنا الا كان تيساوي لنا زيرو دونك راه يكون ديك لا ليني كنحيدها كامله. انا تنقول لك انا في ليطاب الاخر يعني حتى تتسالي حتى تبقى خدام هاد الدياغونال كدير فيه واحد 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 واحد، دونك ديك السطر الاخر ديك لا ليني الاخرى تيبقى لك 0 0 0 في كل شيء، دونك ديك لا ليني حيدها. ولكن الا بقى لك 0 0 0 في الجهه الاخرى كاين عندك عدد بيان سور اللي هو ديفيرون دو زيرو، في هذا لو هذا ما تفكرش، لو سيستيم ايت امبوسيبل سي بون. لو سيستيم ايت امبوسيبل. شنو معناتها امبوسيبل؟ يعني ما كاينش عندي دي سوليوشن. لو سيستيم ايت امبوسيبل. انا كنعاود عافاكم ناكد واحد القضيه. شنو هي؟ هذا راه الكور سي بون. انا في الفيديوهات ديالي ما كنخدمش من الاول باكزامبل وعاد نشرح لك، لا انا كنعطيك الكور. دونك هاد لا ميثود هادي بغيتكم تضبطوها معايا عافاكم، لان راكم تبارك الله في السوبيريور سي بون، راكم ما بقيتوش في الليس، راكم في السوبيريور. يعني راه خطا انا بالنسبه لي انك تكون كتفهم باكزامبل، راه خطا تكون كتفهم باكزامبل. راه من بعد راه غادي يحتاج انك دوز كونكور باش تدخل لشي ايكول ولا تدخل لشي ماستر ولا شي حاجه، دونك راه يقدر يعطيك شي حاجه بحال هكايا وخصك تكون عارفها. دابا انت راك في السوبيريور، راه ما يمكنش تبقى انت تفهم كل شيء غير بلي زيكزامبل سي بون. راه كاين اللي كيلقى راحته. تخيل معايا دابا انت مثلا في الكونترول ولا في ليكزامان فينال، ديك ليكزامبل اللي انت خدمتي عليه وفهمتي به ماشي هو ستيل باش تحط مثلا ديك لا كاستيون اللي عندك في ليكزامان. هنا كاين المشكل. داكشي علاش مزيان اننا نضبطوا سكي تيوري وديك الساعه ندوز انا وياكم ليكزامان، ماشي ندوز انا وياكم باردون لي زيكزامبل. دونك هاد اللي ديال الاخرى اللي قلت راه غير ردوا ليها البال. دونك الا كان عندي 0 0 في كل شيء دونك اون لا سوبريم في لا ليني الاخرى بيان سور. الا كان عندي 0 0 0 كان عندي واحد ليليمون هنايا سي بون، واحد الكوفيسيون اللي هو نون نول، دونك هنا لو سيستيم ايت امبوسيبل. وهذا الشيء هذا غادي نشوفوه في اكزامبل عافاكم. الفيديو الجاي راه فيه غادي يكون فيه ان شاء الله لي زيكزامبل ديال دي سيستيم لينيير وكيفاش نديروا نلقاو لي سوليوشن كومون ريزود واحد لو سيستيم لينيير. دونك ضروري تشوفوهم لان مهمين بزاف بزاف، وغادي نشوفوا كاع لي كا بوسيبل. يعني اي حاجه تقدر تكون عندك في ليكزامان غادي نناقش انا وياك.